الأموات لهم حق عليك، كأن يكون أبوك، أمك، أخت، أخو. على الإنسان أن لا ينسى هؤلاء. أكو عمل بمثابة نقدر نسميه العيدية للأموات، هدية للأموات، خصوصا إحنا مقبلين على العيد، أيام قلائل تفصل بيننا وبين عيد الفطر المبارك، شهر رمضان بقت هذه أيامه القليلة إخواني، ونودع هذا الشهر الفضيل. هذه الهدية، هذه العيدية عبارة عن ركعتين بتشهد وتسليم، تكبيرة إحرام واحدة، لا أذان ولا إقامة إخواني. وقتها شو وقت ما تحب تهدي ذن الركعتين إلمن الأمواتك، ويا حبذا الشارك هذا المقطع وتدزه إلى كل فاقد عزيز أنه يسويه الأحباب قبل العيد إن شاء الله. ركعتين بتشهد وتسليم، تكبيرة إحرام واحدة، صلاة ركعتين قربة إلى الله تعالى. تقرأ في الركعة الأولى الحمد، سورة الحمد، بعدها إنا أعطيناك الكوثر، سورة الكوثر. في الثانية الحمد، سورة الفاتحة، بعدها إنا أنزلناه في ليلة القدر، مرة واحدة أيضا إخواني. تشهد وتسلم، بعد ما تخلص ذن الركعتين تقول أهدي هاتين الركعتين إلى فلان ابن فلان أو فلان بنت فلان، المن هذا الميت، هذا العزيز. إخواني الله ماذا يعطي لهذا الميت بسببك؟ هاي العيدية شو تكون؟ أولا الله يغلق أبواب النيران، هذا واحد، تغلق عنه هذه الأبواب، أبواب النيران. اثنين تفتح عليه أبواب الجنان، أبواب الجنان إخواني لهذا الميت. ثلاثة يوسع في قبره، في مضجعه، في ملحودة قبره بسببك بهاتين الركعتين، ويغفر الله له ذنوبه يوم القيامة.